الخير خلوني نحسب على الوقات رقم الذي عمره ما يبرى ربي كتب لي في الحسان وربي كتب لي عيش في الهجرة يا رايح البلاد في الأمان لا تنسى وهرنا المشهورة رجالها شجعان والله يرحم من حرر الوطن والله ينصرنا وبلادنا حرة بغيت نهجر من دير البلاد او مصيب شي وين حسرة على وهرنا كي كانت زمان كانت الشيعة بكري ناسها سايزين ازمنة ودواير صاح تبيان الغرباء والحشم الناس مضاضيين يا وابني عامر ولد زين اصلا ولد زين اصلا سيد عربي العز في الشناوريين مجهل وفليتا وطيور الملان واللي كانوا فيه خبارهم شيعيين في الهجرة هي رغبة في البلدان رغبة في البلدان تجبر في الطحطاحة طالما تلاقينا هي وقصة ورها ما تقبل بالعيانة فيه وفي لبسة براني تقصارينا هي فوق الشملة ما تجوز الخيطانة برجال اللومة أو شنايا فطيمة الأدب والنسبة والطيب والحسنة يا وجودة والحياة الحر نسنا بعينة شرفة وجوادة يا دوم فرحين الرسائل حسر على وهران أمين كانت قبيين أهلها ومواليها كدليك بطال أعز المظلوم أيفوز القليل ويدي يقصادهم ما يشوف تهوالا راحوا ما وليوش يا بطال الليل أمتى كانوا فيها سوس وغوين سوس وغوين دشو تيا قليل ما طبنا غير ننصحوا بالرجال وعيد نحوس نوصي بشي جيد نحكي ليه همومي سامونين سامونين يا سيد الهواري لا تكون من الغافلين يا سيد البلادي قوم عجلانا سيدي حماد القبايلي في دانة عينك سيدي إبراهيم يا ويا عزم اللي بدا تبان يا مول الدومة لا تكون من العاجزين يا راع الحمرة رئيس الصالحين سيدي قضاب المختار مالي خوينا سيدي المغفي هي وضلت بك ناس البشير تاي خدمتي هادو سنين يا سيدي بن عودة طاوينا عيان يا راع الحمرة رئيس الصالحين
غالي حينا انت المغيت لا تكون شي شنقان امر هذا السادات الاجن العارقين نيفو على وهر ينسوا الغزلان كونوا يا رجال البلاد يا وكونوا متفقين باغي تنشر من ذي البلاد ما صابش وين حسرة على وهرنا من كانت زمان كانت شيعة بكري ناسها فايزين زمان ودواير صاحت عيان صاحت عيان.